هاي رسالة أحب أوجهها إلى السيد رئيس الوزراء محمد الشياع السوداني، وكذلك إلى السيد محافظ النجف الأشرف والسيد محافظ كربلاء المقدسة، إكراما للإمام الحسين وإكراما لأمير المؤمنين ولملايين الزائرين اللي تفد لهذه المحافظات المقدسة. الآن احنا في أرض عرفات. أحب أراويكم المساحة الواسعة في هذا المكان، ملايين الزائرين وآلاف الباصات بكل انسيابية. شوفوا هذا الجراج المحيط من عرفات، شبيه؟ في قطارات، شوفوا قطارات تنقل الحجاج. شوفوا بعض القطار، شوفوا القطار، قطار عرفة ينقل الحجاج. طبعا مو قطار واحد، الآن أنا بوقفتي يمكن فاتن فد 10 قطارات. وهاي الجراجات اللي موجودة في أرض عرفة فقط، مساحة واسعة، تبليط، أرصفة، إنارة، ومكان مخصص للباصات منظم تنظيم جيد، تنظيم جيد. تدرون أنتم دفعة واحدة ملايين الزائرين وكذلك آلاف الباصات. دخلنا بكل انسيابية إلى عرفة، كملنا الأعمال في عرفة، خرجنا بكل انسيابية إلى الباصات. يا ريت يصير توجيه من رئيس الوزراء، تخصصون مكانات واسعة تبلط، ترصف، إنارة. شوفوا الآن إجا هذا القطار، يمكن أكثر من 10 قطارات، ما شاء الله القطارات ما جاء توقف. شوف هذا قطار راح، قبل قطارين، هذا قطار. هذا محيط عرفة بالكامل. فإكراما للإمام الحسين، إكراما لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب، إكراما للزوار القادمين من كل بقاع العالم، نحب أن يكون هذا الموضوع يليق باسم النجف الأشرف، باسم كربلاء المقدسة.